You make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. He's haunted by my mind, victim or the prey. Everything is fine. Take me to my grave, bury me. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. المهم، الشمس قدامي بزاف، ما قادرش نصور وانا حاله عينيا. اليوم فقنا بكري اختي وغادي نفطروا بحالنا بحال الناس. اليوم الحد، ما كاين حد. قالت لي ماجده اجي نمشيو نفطروا، غنمشيو لواحد البلاصة زوينة كنت شفتهم مؤخرا قبل ما نجيب شي سيمانه، شفتهم مشاو فطروا فيها وقلت لها هاد البلاصة زوينه، بغيت نمشي حتى انا نفطر فيها. صافي، كانت قالت لي حتى الحد الجاي ان شاء الله ونديك ليها. ايوا مسكينه كانت عند الوعد ديالها، هي دابا غادا ديني. يلاه لقيتونا وصلنا. درت غير ميك اب خفيف في الطوموبيل لانه الصراحة ما قديش الوقت، وزيدون غير الصباح هذا زعما ما كاين لاش نكثر. درت غير هذا، طراسيت حجباني، درت fard à joues وعكر، شوية ديال العكر. بقى لي غير ماسكارا خاصني نديرها باش ما يبانوش عاوتاني عينيا طافين. صافي، وها هي ماجده. Hello، لاباس؟ الحمد لله، انتي لاباس عليك؟ النفيسة ديالنا، ها الوليد يا اختي القطيقيطه. يقول لك نفيسة ما جلساتش. ما جلساتش. الجو زوين، غتدخل الشتا صاحبي. الصراحة الجو زوين غادي تبدا بزاف. الشتا قريبا، دابا باقي الجو مشمش. ديال الخروج. ايوا يا حميد، واش غنقول لك؟ تباني زوينه، هادشي زين. انا جالسة كنصور انا وماجده، ايوا قالت لك بغات تجرب تصور بالكاميرا اللورانيه لانها كتشوف بزاف ديال les influenceuses كيصوروا بها وكتجي زوينة في التصوير. ايوا صافي، وطبعا عاند وما تحسدش. قلت لهم عاند وما تحسدش، انا بغيت ندير بحال ماجده. علاش ما دخلوش هنايا؟ ايه، عامر. عامر. المهم جينا دابا لواحد ال resto باش نفطروا فيه، لقاو عامر. عنده ما تحسدش، انا نوريك كيفاش كتبان. يلا غادي نمشيو دابا لواحد والله الا زوين. ال resto تصوري آخر. باللور. اه زوينه، واحد صاحبتي كتصورها بكاميرا اللورانيه. سيري، كتبان بحال GoPro. كتبان زوينه، هادشي اللي كاين كي يا اختي. كتبان. المهم البنات، انا راه مستمرة في الريجيم. كتبان زوينه. قلت لكم البنات، انا راه مستمرة في الريجيم الحمد لله، مواظبه، ما كنخرجش على السطر. الريجيم هو الريجيم. انا راه قلتها لكم راه فاش يا ماجدة تنخرجوا باغا ناخذ شي لايفيه ندير على قنتي. سمعتي؟ زوينين هاد اللايفيات، شوفي واعرين. قلت لكم عندهم هنايا داكشي زوين. الله اكبر، اسمعوا الاذان. هنا كيبيعوا الزيت الطبيعي، كيبيعوا العسل، فهمتوا؟ سمعوا سمعوا الاذان، تيسالي الاذان ونكملوا هضرتنا. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا 3 kişilik kaldı. Do you remember when you walked away? When all of our embers became ashes of gray. But I've been going tired again and time again. I hope that you will see my heart too. But you don't remember me like I remember you. البنات، المهم اختي حنا يلاه سالينا الفطور، ركبنا في الطوموبيل. فين غاديين ماجده؟ غادي نشرب قهوة في هانزادي. فين جات هاد هانزادي؟ هنا شي كيلومتر ونص. ايوا يا اختي واحد الفطور ما شهيتكم فيه زوين. المهم انا نتوما راكم عارفين اني مع دايرة الريجيم، حاولت نبدا بداك الشيء الخفيف بحال مطيشه، الخيار، عاد من بعد بديت كنقب من داك الشيء. صراحة دقت من كل شيء، ولكن اصلا الفطور خفيف يعني ما تقيش نهائيا، دقت شوية هكا شوية هكا والحمد لله. مع ضروري ما كنشرب brûleur de graisse ديال زامبيو، كيسد ليا الشهيه، دائما كنشربو قبل من نص ساعه. شربته في الدار عاد خرجت، هذاك الشيء علاش ما كيخلينيش اصلا ناكل بزاف. حاولت ناكل حيت عجباتني الماكلة ولكن قديت صافي كليت غير شوية، حسيت براسي شبعت. ايوا اختي ماجدة بصحتنا. الله يعطيك الصحة. شكرا هاد النضيضرات اختي. عجبوني. حتى انا مشيت عجبوني وحطيتهم. واش عندكم اندو هنا ولا كاينه في كاينة ازمير؟ في إزمير. شي نهار نمشيو لازمير، نديني للمول ان شاء الله. دابا حنا انا ما عمري شفت ازمير في حياتي. اجي واش هذيك النهار شي 5 سنين دابا فاش كنا هنايا، واحد النهار خرجتونا بالليل انا وماما، كان معانا ايبو، فين مشينا هذيك؟ واش ازمير؟ اه كوشاداسي. جزيرة الاميرات ولا ما عرفتش. جزيرة العصافير. جزيرة العصافير زوينة هذيك. شي نهار دينا لها واعرة يا البنات واحد البلاصة. هذا شنو هو اللي هنايا؟ ما شي تمثال في الحرب. شي قدوة ديالها. سميتو ازمير راه دايرة بحال اسطنبول، حتى هي فيها اليخوت وهذوك الباطوات من جهة لجهه، فيها جوج جهات بحال اسطنبول، إيه، اسيوية واوروبيه. باش نقول لك كنا فاش جينا هنايا، فاش جينا اول مرة الاوديميش جابنا عمر فطرنا هنا، عاد مشينا لداركم دار عدوس. عقلت على هادي. Görüşürüz. شتي كنعقل، شوفوا 5 سنين دابا ماشي نفس الكافي، بالعكس هذيك الكافي اللي مشينا لها احسن، زوينه. حتى هادي زوينة ولكن الاخرى ما عرفتش. les cafés عندنا هنايا، هاد البلاصة تاريخية هي اللي بحال كيتصور فيها هذاك، عقلتي على زمردات شي حاجة؟ أييه. كيتصور بحال هاد هنايا. البلايص، بحال هاد البلايص. شو الدنيا حتى هنا غزاله. مصورين الافلام، داكشي علاش ولات سياحيه. في الصيف كتلقاي الكور بزاف. كتلقاي الكور. وهذيك البلاصة اللي مشينا لها الفوق في الجبل وفيها الواد، شنو Burası da سميتها؟ güzel. ha. جولجك. كاينه هنايا. هذيك حتى هي واحد كاينة المرة الفوق. مشينا تعشينا كاملين حنا وايلايدا وزينب بالليل. تما في اهرام حتى هي شي وكيبان 5 كيلومتر الجبل على الفوق هذيك. Kapıcısı. 5 كيلومتر من الدار عندي. واعرة. اللي فيها الواد شي 10 ولا 15 كيلومتر. زوينة واحد البلاصة كاينه مشينا لها. صراحة اوديميش زوينة والله، ما عرفتش كيفاش كنت كنملك شحال هادي. عقلت كنت كنقول لكم جاني الملل، دابا اختي ما بقاش كيجيني الملل، كبرت اختي درت عقلي. Donc وليتي عزاك البلايص الهاديين. لا ولاو كيعجبوني البلايص هادي. كاع البلايص اللي فيها اغلبية كلهم تا هما ديال التصنطل العظام هذيك البلايص. وعقلتي فاش ديناكم لهذيك ديال 40 روبين؟ Hanzade burada değil mi oğlum? كيقول لي اييه هي. Burayı değil Hanzade. Bu Nerede mandala. Hanzade? وهذيك كاينه الفوق، حتى هي كاينه الفوق. شنو هي؟ Hanzade dedi Yarı bu beyin, restoran Robin. tarzı olan yer değil mi? Evet. Bura orada kahve mi Fesiyle içilir? oturduk ya. Lan kahve mi içilir? burada? Evet içilir. ديال 40 روبين. Ya güzel değil orada, burada daha güzel zaman. Hayır, manzarası daha güzel Hanzade. Işıklı. 40 روبين. اه هذيك البلاصة، يعني كاع البلايص اللي كاينين هنا، سوا هذيك ديال الواد سوا سميتو، لا لاحظتي كلهم ديال التصنطر هذا. بصح. كلشي الدنيا هنا انا ديال اللي بغى التصنطر. يرتاح نفسيا، دابا انا بحال كندير فترة نقاهه، تكونسونطرا مع مخي، ارتاح، هنا نمشي خاصك نرجع تقعد للمغرب هنا. بواحد الطاقة فين ما جديدة يطلع لك وايجابيه. كلشي واخا ماجدة فراش. ما باغاش ترجعني للمغرب، قالت لي غتسكني لا، معايا. بقاي معايا واحد عام. واختي احنا عند الله. المهم الا كنت غنستقر غنقول لكم قررت ان استقر، كنت سارجع الى دياري، سارجع الى ولكن دياري. راك كنتي قررتي زعما قلتي لي صافي غنبقى معاك عام، ما فهمتش كتبدلي دغيا رايك. ما جبتش معايا حوايج، اضحك في معاك. المغرب كل شهر كتشري الحوايج. الصراحة كل سيمانة كنشري. Beni كتشري. yukarı tarafta diye. انا اصلا باغا نمشي اليوم نخرج نشري حوايج، Ya ما عرفتش نقدر نخرج اليوم نشري الحوايج، نقدر Kirazlı. نخلي تمشي البازار، كيكون نهار السبت تكون فيه الحوايج زوينين، كيكونوا فيه الهوتات. كنا. كنا غنمشيو ليه انا وماجده البارح، ولكن كان فات الحال. Öyle kılıyor. Nasıl dönüş? ف حتى السبت الجاي، لانه هو كيكون غير كل سبت، يعني ما تيكونش ديما. حنا يلا وصلنا للقهوه، هي هادي. شوفوا شحال زوينه، حبيت. هانتوما يا واعرة القهوه، ديري فيها الضواو هنايا، باينة في الليل كتكون زوينه. عرفتي اليوم الجو واعر صيفي، ماشي برد وماشي صهد، يعني تقدري تلبسي فيه غير نصكم وتخرجي. الجو واعر الصراحه. واو، حبيت القهوه، عجباتني. عرفتي وجات في واحد البلاصة ثقيل في الجبل. هانتوما ها الجبل، نقرب لكم كاميرا باش تشوفوا. حنا غندخلوا لداخل دابا. اوه زوينة هي فيها التراس، حبيت. Bu ne güzellik ya. واو زوينة يا البنات. شوف فهنايا التراس على مزيناتو. واو شوفوا يا اختي على منظر، هادشي رائع البنات. المهم اختي حنا جينا القهوة اخرى، لانه ماجدة وعمر ما عجباتهمش الجلسة. ايوا غنشوفوا هاد القهوة تا هي كي دايره. قالت لي ماجدة هادي هي اللي ديما كيجيو لها، زوينه. وحنا جينا لها، الصراحة هادي كتبان زوينه، كتبان مفوج. لا خوتي هي زوينه، ولكن اللي زوين برا، اما الداخل زموت شوية. All the barricades, I wanna know why they hold me back. Need a miracle to break me through, but I won't get that. If I was a real wonder, then I could save me from turning around. Lift me off the ground, and one day I'm free. Yeah. بنات حنا يلا وصلنا للدار، كنا غادي نبقاو كتر، كانوا غيجيو عندنا البنات صحاباتنا، ولكن في اخر لحظة اتصلوا بينا الضياف. بلاتي ناخذ واحد اللعيبة القطة ديال مالك. قلت لكم في يا عندكم الحواله. إيه الحولي ما كيقرا في الجامع. كتشبه واحد صاحبتي. كتشبه لواحد الممثل. عرفتي كنقول اش كدير في تركيا، شوية كنت غنقول لها فلانه. ويلي. عليك. المهم اختي قلت لك في اخر لحظة علمونا المشاهدين والمشاهدات، هادو خواتات وقيلا خوت عمر، خوتو الرجالة وقيلا وعيالاتهم وقيلا، ولا ما عرفت خواتاتو بنات، لا وقيلا خوتو الرجال خواتاتو بنات، يمكن ما ساكنينش هنا ما عرفتش. ايوا صافي خصنا نرجعو للدار، نجمع الدار. Hoş geldin. How are you? I'm fine and you? Thank you. صافي جوج كلمات اللي حافظة. مع دخلت يا اختي نيشان بديت كنجمع في الروينه تاع حوايجي ما بدلتهم، لانه ما كاينش الوقت نهائيا، حيت بعدا الحوايج اللي خاصهم يتصبنوا. شي حوايج هنايا ديال الماء كانوا بقاو في الصالون، غادا نجمع داكشي اللي خاصو يتجمع. حطيت الجاكيطه في الماريو، دابا كنستف في الصالون. خصنا نحيدو حتى دوك النفاخات، ها هو جا عمر غادي يحيدهم. انا مسحت الطابله، صراحة الدار مجموعة، يعني داك الجميع الكبير الدار déjà جامعينها. كان خاصني نعاود نحك لافابو، نمسح الزجاج، نضربها بواحد السيقه خفيفة سريعة. ومن هاد المنبر اختي بغيت نجاوب على واحد التعليق في اي فيديو كنزل كيكتبوه ليا بعض البنات، هو كنزه امتى غديري الماجده الرفيسه، وعلاش ما درتيهاش ليها، وعلاش ما جبتيش ليها الرفيسه والمسمن من المغرب، علاش ما جبتيش لها هادي وهادي. بنات انا راه جبت لاختي الرفيسه وجبت لها المسمن، الزيتون مشرمل، جبت ليها شي عطريه وشي حوايج اخرين، ولكن انا بحال هادشي ما عزيزش عليا نصورو. يعني الا جبت شي حاجة كنجيبها لاختي، ماشي كنجيبها باش نصورها. كاينه اللي كتقول لي علاش ما جبتيش ليها الدجاج البلدي. بنات انا كانوا عندي 3 الطيارات. اولا اول مرة كنسمع شي واحد كيدي الدجاج في الطيارة لانه غادي يحماض وغيخناز وغيعطي ريحه خايبة. ثانيا الدجاج راه كاين هنايا، علاش انا غيخاصني نجيبو من المغرب؟ قلت لانه بلدي. البنات انا كانوا عندي 3 الطيارات 3 ايام متابعه، يعني الدجاج ما غادي يوصل حتى غيخسر. وزيدون ما طاحتش لي اصلا هاد الفكرة في بالي، ما عرفتش منين جابوا هاد البنات. بالنسبة للرفيسه، رفيسه ماجدة اللي باقا ما بغاتهاش دابا، قالت لي ماشي دابا، خليها واحد الايامات وعاد صايبيها لينا. هذا ما كان. فاختي ما باغاش الرفيسه دابا، خليتها على خاطرها. نتمنى انه نكون جاوبتكم. اخر حاجة درت هي معطر الجو، عطرت به الدار كاملة، كيخلي واحد الريحة تشمي ريحه النظافة وريحه الانتعاش في الدار. Haunted by my mind, victim or the prey. Everything is fine. Take me to my grave, bury me alive, keeping me astray. Hard to say goodbye to who I am today. Everything is fine. Take me to my haunted by my mind, victim or the prey. Everything. شوفي هنا، ديري cheese. يا كاع المغربية خويا. ديري cheese. كنزه صبري، عندي stress دابا ديال القهوة التركية، كيخسر ليها سميتو، ما كيبقاش عنده القوة. المهم البنات راه جاو الضياف، ولكن لا كندوي لك على ال goûter. عبار السكر، درت العبار ديال 7 الكيسان، ولكن في القهوة فاش زدت الماء درت غير ديال انا ما صايبتش ليا قهوه. لا، ما كتبغيهاش انت. اه، حسن جدا، مزيان. شوفوا السر. عارفاني بعدا ما كنحملهاش. كتاخدي من كاس اخر وكتزيدي في هذا، حيت عندهم المرا اللي ما كتصايبش قهوة بالرغوه ما حادش. بحال كي صايبتي اتاي ما مشحرش في المغرب. خصو يكون مشحر ومكشكش. خاصوش يكون صفر. ما يكونش بحال الماء. وانا اختي كنموت عليه بحال الماء دابا. دابا راه ماشي قضية أنا عزيز عليا محادكاش. اتاي في فقر الدم. انا ما عزيزش عليا البنات نعناع اتاي قاصح. مصفرط. بحال ماما تا هي كانت تبغي خفيف، ما عرفتش انا غيجيو الناس اللي حلو. كيشربوا دابا شوفي الخسارة الكبيره. شنو؟ هاد القهوات كلهم دابا حلوين بزاف، حيت درت السكر بحساب 7 الكيسان ودرت الماء بحساب غير 6 الكيسان. دابا انت ماشي غندوق حاجه. قهوتي، غندوق قهوتي. لا، نسيت. نسيتي. لا، ولكن الماء راه بحال كاين شي غلط. بنينه. بنينه ولكن حلو. دوقي، غتعجبك قهوتي. دابا كنجرب نشرب قهوة تركيه سخونه، كنصايبها والو. زوينه، ولكن انا ما عنديش مع قهوة كحلة. ولكن هذه راه بحال الشوكولا. ان شاء الله يجي شي خطيب وتسربي لي القهوة بحال هكا، داكشي ديال الافلام التركيه، عرفتي، نديروا ليه الملحه، نديروا ليه الملحه، هاي هاي. ما حلو. عارفه ما نمشي من عندها تتزوج. حتى انا ما درتش خطبه بحال هكا. سير اختي بعدين. الله لا رحابتي، احسن حاجة هي هاد اللحظة الاخرى فاش يلاه كتجمعي وكتمسحي الكوزينه. صافي، يلاه ساليت الماعن، حيدت الماعن اللي كانوا هنايا في الماكينه. كنت يلاه غسلتهم، حيدتهم ودرت الماعن اللي تجمعوا دابا. شوفوا يا اختي الماعن يا اختي دغيا كيتجمعوا. ستفت هنايا هاد الطباصل ديال القهوه، الطباصل ديال الحلوى، الكيسان الكبار ديال الماء والعواشق والفراشط، وهنايا درت غير الكيسان ديال اتاي. صافي، يلا غادي ندور الماكينة دابا تغسلهم. مسحت هنايا، هنايا باقا الحلوى خاصني نحيدها. المهم اهم حاجة الماعن اختي، الماعن صراحة والله العظيم الا هاد الماكينة نفعتني بزاف. اختي غادي نبقى جالسة شوية مع الضياف حتى يمشيو ان شاء الله ونمشي نرتاح في بيتي، لانه صافي كنحس براسي faible، في اي لحظة غادا نعس. بنات غادي يبان لكم غير الظلام هنايا. المهم راني تكيت باش نرتاح واحد شويه. الصراحة بدا كيجيني النعاس، ولكن بغيت النعاس باقي. يلاه عندنا تقريبا هادي الثمانية قل ثلث، قلت ما نعس توصل ديك 10، 10:30 ديال الليل عاد النعاس، باش فهمتي يبقى نعاسي مقاد، الناس بكري، نفيق بكري. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ما يكون عجبكم. حاولت نخرجكم من الروتين ديال الدار، خرجتكم معايا شوية اليوم. والا كانوا كيعجبوكم بحال هذا النوع من الفيديوهات وقولوها ليا. بزاف منكم قال لي كنزه بغينا كديري لينا فيديو ديال مشترياتي، خرجي تقداي، ديري shopping حوايج لراسك، ومنها صوري لينا ملي غادي تاخدي الحوايج، عطينا افكار على الاسعار. والموديلات ديال الحوايج اللي كاينين خارجين حاليا في تركيا. فان شاء الله غادي ندير لكم هذا الفيديو في اقرب وقت. تقول لي في التعاليق نتوما واش بغيتو، لانه الناس اللي عندي في انستغرام هما اللي قالوا لي. بالنسبة للناس اللي ما مابونيش عندي في انستغرام، اش كتسناو تابوناو عندي؟ غنخلي لكم انستغرام هنايا، لان في انستغرام كنكون اكثر تواصل معكم على اليوتيوب. يعني اليوتيوب تنجاوبكم غير في التعاليق، بالحق الانستغرام كتقدروا تصردوا ليا ميساجات، كنجاوبكم في الخاص، كندير بعض المرات فقره ديال اسئلة واجوبه في story، فكنكون دائما متفاعله معكم تمايا اكثر واكثر. الا بغيتوا هذا الفيديو ديال shopping نشارك معكم مشترياتي قولوها ليا، غندير لكم vlog ونمشي نتقدى انا وياكم الحوايج ونتشطر انا وياكم على الحوايج ونعطيكم حتى فكرة على الاسعار. طبعا الاسعار هاد العام راها يعني غلات الصراحة مقارنة مع العام اللي فات. هادشي على حسب ما قالت لي اختي اللي راه كل عام، ماشي تا كل عام، كل شهر كل شهرين كتزاد غادا وكتطلع. فالحوايج تا هما غاديين وكيغلاو، واخا لا ماشي الليرة اللي غادا كتطلع، الليرة غادا وكطيح، وكل ما كطيح كل ما الاسعار كيتزادوا، كل ما كلشي كيغلى عندهم. راه واخا الليرة كتبان لك طايحة وكتبان لك مثلا فلوسنا حنايا درهم دايرة واحد 3 ولا مع 4 الليرات، راه واخا كتكون دايرة 3 ولا 4 الليرات راه كيكونوا الناس زايدين في الاثمنه، لان كل ما طاحت كل ما كيزيدوا في الثمن ديالها. فبالعكس راه ما كاينش رخا، والله ما كاين رخا، كاين الغلا اختي. داك العام كان شوية، ولكن هاد العام راه كاين الغلا وكاين الشواط. هادشي اللي كاين البنات، السلام عليكم وتلاقاو في فيديو جاي. بيزوات. Do me in the worst way. Don't let me sleep. Never say you're sorry.